اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا. دونك اليوم جيت بفيديو اللي فيه شنو كتبروبوزي بريمارك للناس ولا لي كليون ديالها في البرد ديال 2019. نبداو. اول ارتيكل عندي هنا هو هاد لو بول. دونك هاد لو بول اون لين ديال الصوف مغليظه مرقيقه، دونك موين، وفيه هاد لو موتيف هنايا. دونك هذا ديال الدراري الصغار. لو بري ديالو صراحه ما غاليش بزاف، 11 يورو. سي اون في لا كومباريزون مع دي زارتيكل كناخذوهم من هنايا كيكونوا غاليين. دونك هذا هو اول ارتيكل عندنا. دونك الارتيكل الثاني هو هاد الكسيوه ديال الصوف، غزاله بزاف، فيها هنايا ميني في الكميمات، كاين هاد لو ديتاي، ومعها كتمشي ليبه في الكري، لو رابيل ديال هاد لا كولور اللي هنايا وديال هاد لو موتيف اللي كاين في الكمام. دونك هادي كتبقى ب 14 يورو باش خديتها. البنات انا راه ما كنبيعش الحوايج غير جو بارطاج دي زيدي كوم سا. البنات اللي بغاو يمشيو للبريمارك يعرفوا شنو ياخذوا، ولا يطيح عليهم فوالا نفكرهم في شي حاجه ياخذوها. دونك الحاجه الثالثه واللي عجبوني بزاف هما دي تريكوات كم ما سخانش بزاف وما باردينش. دونك الناس اللي كيلبسوا وليداتهم دي مونطو، دونك هذا كيجي تحت المونطو زوين. شوفوا الموتيف ديالو. والصدمه الكبرى هو لو بري، دونك بجوج اورو. دونك هذا انا خديت منه 5 ديال لي كولور. خديت هذا الكري وفيه هنا الغوز والدوري، دونك هذا الاولاني. هذا اون بلان وفيه نجيمات بالكحل وفيه هذا الديسان هنايا، حتى هو بجوج اورو. هذا لو جون بجوج اورو حتى هويا. وكاين لو بلو وفيه هذا لو كور هنا بالغوز بلو ميم بري. كاين هذا لو بول هكا فيه وريدات، هو اون غري وفيه وريدات. تقدروا تلبسوه مع السروال ديال الشوفات، تقدروا تلبسوه مع الجين، مع ليغينز، مع اي حاجه تلبسوه لوليداتكم. هذا بجوج اورو ونص، يعني غالي ماشي غالي زعما زايد على الاولين بنص اورو. صراحه في المغرب حنا كنلقاوش دي زارتيكل بهذا لو بري، سورتو الناس اللي كيعانيو مع وليداتهم في لي كريش ولا في المدرسه ولا شي حاجه كيخصك تبدلي له كل نهار. و سي با دوني ا تو الموند انك تشري دي زارتيكل ب 150 200 300 درهم لا بيس وتبقاي تبدلي. دونك هذا التوب ديالو مقطن من الداخل، يونيكورن، فيه هاد لي موتيف هكا وداير بحال هكا من الكميمات. دونك هذا كيبقى ب 6 اورو. هاد الارتيكل ودوطخ زارتيكل ما خديتهمش انا، خداتهم اختي لبنتي، دونك جو لا ريميرسي من هنايا. دونك كاين هذاك وكاين هاد لو روز اللي فيه هاد البطيطه بالدوغي والبلون، حتى هو ب 6 اورو. مي فريمون زوين، هادو سخان وتقدروا تلبسوه مع اي حاجه، مع دي باسكيت و ان ليغينز ولا مع اي حاجه. صراحه يجي حتى مع صايا فداك الدوغي يجي معها زوين. وكاين هذا هو لو كود كور ديال هاد لا سيليكسيون اللي واخده انا، فريمون سي ان كود كور. هاد لو بونطالون بدي بايت، سي با دي بايت صراحه، غير فيه اون بريانس. لا كولور ديالو فنه وما غاليش صراحه. في المغرب فاش كتمشي تشري بحال هذا كيقولوا لك 200، كتلقايه صراحه في عند شي حانوت ولا في شي زعما في شي فرانشيز ولا شي حاجه كتلقايه ب 200 مينيموم. دونك انا جو لي بري ا 8 اورو، ب 8 اورو، ليكيفالون ديال ما كاملاش 100 درهم ديالنا، دونك 90 درهم مغربيه. والثوب ديالو زوين وسخون. وكاين هاد السريويل فيه هاد لي موتيف هنا بحال مقطع، صراحه زوين. دونك بلو ميم بري، حتى هذا ب 8 اورو. هاد لي بونطوفل صراحه زوينين، من التحت اون بلاستيك ومن هنا سخان ومن الداخل مقطنين، دايرين بحال هكا، غزالين سخيخنين وسورتو كونفورطابل. صراحه هادو كنا خديناهم واقيلا ب 7 اورو، وي 7، ولكن زوينين زعما شي حاجه كيفولكو. دونك اخر حاجه بالنسبه للبنيتات ولا الوليدات الصغار، دونك انا وريتكم هنا لي زارتيكل ديال البنيته لان انا عندي بنيه، مي سينو كاينين لو شوا حتى في لي زارتيكل ديال الوليدات الصغار دراري، كاين لو شوا بزاف. هنا عندي 5 بير دو شوسيت، دونك هنا تقشرات فيهم هاد لي موتيف. دونك هادي لا كولور الاولى، لا كولور الثانيه، لا كولور الثالثه، لا بير 4،
ولا 5 بير غزالين صراحه. وهادو كلهم ب 3 اورو ليكيفالون ديال 35 درهم ديالنا. اخ حنا كيبيعوا لك وحده ب 7 دراهم ولا وحده ب 10 دراهم، دونك 10 في 5 50 درهم، دونك سا ريست كوميم بون بلان. وغادي نبداو بلي زارتيكل ديال الدار. دونك انا هنا بالنسبه لي زارتيكل ديال الدار ما خديتش غران شوز، مي كوميم عجبوني هاد لي سيرفييت هاد الكبار 4 زوينين صراحه. غنحل شي وحده قدامكم، ما عرفتش واش دايرين اليوم ما ماغافيهمش فوالا. دونك كبيره، اون سيرفييت كبيره، والتوب ديالها فريمون تمسحي فيه يدك، يعني اي ريزيستي شويه للماء. دونك كاينين 4 ديال لي كولور في هاد المجموعه، ولو بري ديالها 4 اورو، يعني بحال اورو الوحده، يعني ليكيفالون ديال 10 دراهم. ولكن راه فريمون سيرفيته زوينه، اون بون سيرفييت، لا كاليتي ديالها زوينه، حتى لي كولور ولي كارو ديالها زوينين. دونك هادشي هادو بالنسبه للسريبتات. وعندي هادو دوك اللي كنمسحوا بهم الميده، ولكن اللي كيستعملهم سريبتات المهم ils sont en microfibre. فوالا هادو فيهم لي 5 فيهم لي موتيف ديال نويل. فوالا هادو 5 كيبقاو 2 اورو، يعني ما كاملاش حتى نص اورو الوحده، يعني ماشي حتى 5 دراهم الوحده، ولكن صراحه زوينين. ديجا كانوا عندي وخديت منهم، خديت هاد 2 من هاد لا كولور، هاد زعما لي موتيف، وخديت هادي حتى هي عجبتني، فيها لا كولور موطارد و بلان و بلو. دونك هادو صراحه زوينين. دونك سالينا من داكشي ديال الدار، ما خديتش بزاف صراحه لان ما كانش عندي باجاج كتير فين نهز. دونك جينا لي زارتيكل ديال الناس الكبار ولا ديالي. دونك حتى انا ما خديتش بزاف، ولكن كمان خديت شي حاجات زوينين. اول حاجه اللي عجبتني بزاف هي هاد البيجاما. دونك الثوب ديالها رطب بزاف، و اون ميم طون لا كولور زوينه. دونك انا ديجا شفتها محلوله صراحه زوينه بزاف، مقبوطه من التحت. دونك ها هما كيوريوكم فاش كتمشيو للبريمارك وكتبغيو تشوفوا البيجامات. دونك كيعطيوكم هنا الرسم كومون زعما اكوا ريسومبل البيجاما. دونك هادي فيها من التحت هادو مسدودين والكولغون عادي. دونك هادي كتبقى ب 12 اورو، صراحه رخيصه بارابور لا كاليتي. زعما سي اون كومبار رابور كاليتي بري elle reste acceptable, le prix reste adéquat. ومعها صراحه ما خديتهاش معها هذه، خديت اون باند هيد باند، باندا ديال الشعر، خديتها ب جو بونس 2 اورو الا ما خفتش نكذب، ما عرفتش لو بري. فوالا دونك هنا هذه خديتها ب 2 اورو، حتى هي زوينه وانا مشيتها معها. دونك هذه بيجاما. لو دوزيام ارتيكل سروال اخر ديال البيجاما، مي سيت فواسي بوحدو ما معاش لو او ديالو، مي فريمون زوين. عرفتو الثوب ديالو الرطب، زعما انا جي كراكي بور هاد لو تيسو، غزال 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 بزاف. دونك هنا وصراحه بزوينه بريمارك كتلقاي كاع لي طاي. دونك tu peux trouver du XL بحال هكا، tu peux trouver du double XL ou parfois 3XL. دونك حتى هو مقبوط شويه من التحت، مي فريمون الثوب ديالو واعر. هذا ب 10 اورو. هنا عندي دي بول ديال التحت. دونك انا هاد لي بول يكونوا كبار كوم سا جون بروفيت بلينمون ونكون مرتاحه فيهم، باسكو كيبقاو دي زارتيكل ديال الدار، دونك خصك تكوني مرتاحه فيهم. بحال هذا كيبقى ب 4 اورو، دونك سي دوني. دونك هذا خديت هاد لا كولور وخديت هاد لا كولور. دونك هذا باقا شنو هو روج بريك اوغيي اون بلون. دونك هادو سي دي كولور، دو كولور اللي خديت ب 4 اورو زوينين. دونك تقريبا في لا ميم كولور، مفتوح عليها شويه، مي هذا بول ديال زعما تقدروا تخرجوا به. فوالا دونك سي ان بول اون لين خفيفه، فيه لا لين، فيه ديال الصوف رقيقه، وفيه هاد لو بوتي ديتاي هنايا في لي مانش في الكمام، فيه واحد جوج صديفات هنايا، والصراحه فيه واحد الفتيحه، مي جو تروف سا تري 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 جولي. فيه دوك صديفات حتى هنايا في الكول بحال هكا. دونك حتى هو عجبني بزاف وخديته. il n'est pas cher، كيبقى غنصدمكم هاد الارتيكل غادي نصدمكم. دونك تيبقى ب 4 اورو. وكاين هاد لو ساك غزال وصغير صراحه ديال الحضور، تقدري تهزيه حتى في لو كوتيديان. فيه هنايا ان بيتي بغا بحال هكا،
هادو هما لي كولور اللي فيه كيتحل بهاد الطريقه. صراحه زوين بزاف، فيه هاد لي بوطون هنايا زوين، و لو بري ديالو جو بونس 10 اورو. دونك سي دوني. دونك اخر لبسه في هاد لا فيديو عباره عن مونطو بحال هكا سخون بزاف. دونك فيه واحد لو كابوشون لور قبيب. دونك فيه هاد القب هو منمر، دونك كيف كتشوفوا هنايا ورطب بزاف. الداخل ديالو بهاد لو روج، ومعاه كاين هاد لو بول فيه هاد لو بوتي كور هنايا هو ابيض وفيه لو كور روج، و لو بونطالون il est noir. دونك غادي تسمحوا ليا، و لو بونطالون نوار. دونك كاين سروال كحل، كاين مع هاد لو بول بيض وفيه هاد لو موتيف حمر، وفيه هنايا واحد لي بلي و كيتسد لو مونطو. دونك كتجي لبسه بحال هكا لتحت الكحل. لو مونطو فيه ان رابيل دو روج، و لو بول فيه لو بلون اي لو روج. دونك هذا كان كادو من الاخت ديالي، كنشكرها من هاد لا فيديو. كنقول لكم نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله مع افكار اخرى ولا من المطبخ. المهم نتلاقاو في فيديو اخر. اللي داخله عندي كتفرج ومازال ما درتش ابوني في لاشين، ديروا ابوني ولايكيو بارطاجيو لي فيديو وضغطوا على الجرس باش يوصلوكم لي زوتر نوفيل فيديو.